يهم الموت مرعب أو لحظة قليلة قلنا أطفالنا داخل البيت فقط. سطر: ولقد كنا نبحث عن قطعة حياة في بالة الموتى. قلنا لا يهم حتى لو كانت بدون أزرار أو رثة قليلا، لا يهم حتى لو لم تكن على مقاسنا. نحن أصلا سنرتديها داخل البيت فقط. فلقد صار مرعبا جدا أن نبقى عراة تماما أمام أطفالنا.